من الاول بالكل. سي علاء ما حليت عيناي في الدنيا هذه وناكل في الضرب. من عند شكون؟ من عند بابا. علاش؟ في الدنيا هذه مشكلتي ما عنديش مشكلة مع اي حد. شنو الصور اللي تتذكرهم في طفولتك؟ ضرب ياسر. كيفاش؟ قبل من اللي حليت عيني نلقى بابا يضرب في امه. يضرب في امه في ضرب ما كنتش نتصوره، ما نتصور حتى تو ما ريتش كيفوني. قدام عينك؟ قدام عيني شيء صار عمري ما ريته، تو ما ريتوش. بالطريف كي كبرنا احنا يضرب في امه، وحتى احنا كل مرة ناكلوا شوية ضرب. اما كي توفات امه مشات على روحها. انتم قداش؟ احنا ثلاثة اولاد ثلاثة بنات. ثلاثة اولاد وثلاثة بنات. ثلاثة بنات. و donc شاهدت بوك يعنف في امك في عديد من المرات. برشا، طول عمرها لين مات هذاك الضرب. كي توفات هي تحولنا احنا، بعنا الدار هذيك، حاولنا احنا نسكنوا في بلاصة في الصور. بنيه هو دار. مع بوكم؟ مع بابا. بوكم خذا امراة اخرى؟ مازال ما خذاش وقتها. ما خذاش. ما خذاش. قعدت 3 سنين عازب. عندي اختي هذيك الكبيرة سعيدة، بطلها من القراية دوب ما توفات امها، عمرها حكاية 13 عام 14 عام. وقعدت لاهية بينا. تسرح بالبقر وتسرح ب 50 راس غلم وطيب لنا ولاهي. قالولوش خليها تقرا؟ ما يرانا حد. الاولاد شيء. ما يرانا حد، احنا في الصور. طبيعته شنو هو؟ صعيب ياسر. قاسي. قاسي ياسر. ايش معناتها؟ يضرب باللي يجي، يضرب، يعرف كان مخطاف نقولوا احنا. يضرب. يضرب، حتى عندي traces في بدني، في بدن اختي. تو تو ما باش يتنحى. اختي وصل ضربها ردها معاقه. شو معاقه؟ معاقه. كيفاش؟ معاقه عضويا في رجلها. بالحق؟ والله. تو ما تمشيش بساقيها معناتها؟ تمشي ما تعوج في رجلها. كسرها برشا مرات. كسرها مرة، حسيت مرة ولا زوز وما هزاش للسبيطار. الى حدود قديش عمركم وفي عمرك انت قعد يعنف فيكم؟ تو. شو تو؟ تو انت عايش معاه صراحة؟ ما عايشين، الملك هذا نتاع امه. توفات امه وخلتونا. بعد ما عرس هو خذيه امراة اخرى. مرمدنا احنا وبدينا يضرب فينا. خذيه امراة اخرى. خذيه امراة اخرى. وعايشين معاها انتم؟ عايشين، هو اني بني الدار، بعدت عليها شوية بني الدار. خرجت انت من الدار؟ احنا سانيه كبيرة. هو بني هيك. استقليت وحدك. استقليت وحدي. Voilà. اي علاقتك به normalement علاقتي تكون محدودة شوية معناتها. شيء، لسانه مشوم ياسر. لسانه مشوم ياسر، ما يخليكش يعايرني بامي، يعايرني باخواتي، يعايرني يقول لي برا لوج على امك منين من السبيطار. هكا يقول لك؟ يودي حديث، برشا حديث. شنو؟ يقول لي يعني امها مش بنت حنين وحناتي. ها؟ امها مستبنيه. اي. يبدا ينرفز فيا. باش مستبنيه شنو المشكل؟ مش عار، ما نعايروش حد لانه مستبني. مش عيب هذا، لا ذنب لها هي. عايرني بها هو وزيد علمها لمرته ولات تستفز فيا بها. مرت البو دخلت في الموضوع. دخلت في الموضوع. ودخلت. اخواتك الاخرين يتضربوا زاده؟ اخواتي هو باللي كي كبر تو كبر تريف. فهمت؟ مع ولاو يهربوا. يهرب، اني كي خلطت عليه اني واختي في العنطره نتاعو. وباندي وعمومتي كل يخافوا منه. حتى حد ما يتكلم معاه. نسلطوا عليه الناس كذا، نهرب شي. نمشي للمركز نقعد ونفز نروح. بعدين نقولوا راني مش نموت راهو كذا، واني ديما ما نتصورش انه بو هو انا ضد الضرب، وكنا ضد الضرب وضد العنف، اما بدون سبب. على اي حكاية بسيطة. Donc فما سبب. سي علي انت تعرف الصغر، تعرف مثلا نمشي نقرا، مثلا نقرف نمشي نقرا، وليت اني هارب من الدار، ما عادش هارب من الدار، ما نحبش نروح للدار. بايا كيف يروح يحاسبني، يبدا مثلا يقضي في شهور يحاسبني يقول لي شقضيت، سمي لي شقضيت. بايا كي يجي على غفلة عندنا سطح الفوق، نبدا نتفرج على التلفزة على بسرقه، نرمي روحي من السطح باش ما يشدنيش نتفرج في التلفزة. يعني الفرجة في التلفزة جريمة عنده هو، عيب كبير. علاش؟ ما حكيتوش معاه؟ ما هو يا بابا اجا نحكي معاك، شبيك تعمل هكا؟ علاش عملت هكا؟ عمري ما حكيت معاه هكا. شو ما قعدتش انت وابوك تحكي معاه هكا كيما انا وياك هكا توا؟ شيء ما يستوعبش. في تصويره خايبة. مع الناس به. معاكم انتم لا؟ معنا احنا لا. مع الناس. وكي كبرت باقي نفس الشيء؟ كي كبرت عرست. عرستني ليلة عرسي هرب في الزيتون. أه؟ ليلة عرسي ضربني. مش هديك والله. يعني انت عروستك ليلة طريحه. هو دي نقولوا هذه ليلة عرسك. وهو ابوك حاضر في عرسك، normalement مصدر بحذاك. ماهوش فارح، يجيبوا فيه بالسيف باش يسلم عليه. عليه؟ لكن هذيك طبيعته. لا لا، شنو هذيك طبيعته؟ ما تحكي لي في حكاية ما تخش العقر. علاش هارب في الزيتون ضربك؟ هارب في الزيتون ضربني انا خاطر نسيت فراشي الفوق. اخر ليلة بت فيه، بيت فوق السطح، كل بوزويش ديما فوق السطح وكذا، نسيت فراشي. انت اخر ليلة وانت عازب؟ اخر ليلة انا عازب. بت ما نعملوا في دار حنا بوك احنا. فوق السطح. علاه فوق السطح؟ ما الدنيا سخونه. اي، خليت فراشك خليت الفوق. فراشي الفوق. اي. هذيك كريت عليها وانت تريحه. استنى، وانت مصدر؟ واني مش مصدر، نعملوا حنة قبل. في الحنه، في عرسك معناها. في الحنة. ليلة الحنه. ليلة الحنة جبنا الزياز، حطينا الزياز في الدار، ومن غدا مش اصبح حنة مش نذبحوا ونعملوا عرس. جا هو الحنة ولا؟ جا حاضر، هو عرس لي. تي هو يعرس لكم في الحنه. احكي لي كيفاش صارت الحكايه. قلت له كتبش، خلي كتبش كيفاش تخليه في السمج. وانت في الحنة معناتها في العرس. في العرس. اي. قلت له هي خليني نبات عليه، شو يعمل؟ فهمتني؟ إيه؟ ولا يسب ونعمل لك ونعمل لك، وكل لسان ويقول إيه؟ برشا كلام زايد. وش عملت؟ هربت. ومشي. كلمت، جبت التليفون، كلمت مرة، قلت لها بطلت. قلت لها بطلت علاش؟ هي عندها تعمل في حفلة زاده في الدار. اي. قلت لها بطلت. عليه قلت لها قالت لي بطلت؟ شبيك؟ قلت لها كو، قلت لها حسيت روحي اني ذليل. كليت الطريحه. حسيت روحي ماهيش فكره، حتى اني نتهرب من العرس، نتهرب وحتى ماكل طريحه نهار عرسك، كيفاش باش يعرس ويتحمل والله يا سي المسؤولية؟ على ضاقت بيا الدنيا انت ما ياسر. تجاوبوش كي يضربك؟ تو وليت نجاوب. كيفاش؟ تو ما عادش، خاصة تو كي كبرت وعملت صغار، عندي ثلاث صغيرات. اي، شنو على ما تقوليش وانت عندك صغار ومعرس تاكل في الضرب؟ ناكل في الضرب. كيفاش؟ يضربني. يا ودي كيفاش؟ شنو يضرب؟ يتسبب لي بحكايه، يتسبب لي. صار، اعطيني حكاية من الحكايات. يتسبب لي مثلا. اخر مره. اخر مرة هذه اللي صار الفازت هذه، مشي شكي بي عليها، شكي بي. شنو اللي صار؟ صار اني هز اعطاني تراكتور هو. إيه؟ عنده تراكتور، اني كنت نخدم، اني حبست الخدمة في نصلح في العجل، عندي جيعان. بعد حاولت مشيت نخدم في شركة الغراء شوفير. في ال période هذيك عندي اختي، هذه سبب المشاكل الكل. اختي هذه هربت من الدار. هربت علاش؟ يضرب فيها هذه. زاده من الضرب هربت. هذه هي من الضرب هربت، قعدت اني واقف لها، قعدت عامين ما هذه اللي عندها الإعاقة. هذه اللي عندها الاعاقه. هاي. حتى قعدت عند ناس مليح، الله يرحم والديك والديك. اه، في ديار ناس. في ديار ناس وتخدم فيهم. هاي. ورغم اللي هي بملكها ولاباس عليها. ولاباس عليها. لاباس عليها. نحذي فيها، نطل عليها وهو يقول مثلا مع يقول. ما خليتش باختك. ما خليتهاش، خليت حتى بحد. ما تقوليش هو ما عجبتوش الحكايه. مش ما عجبتوش الحكايه. يقول لي ما يهمنيش فيها، ما راهيش فاش تصنع وفاش تبيع. شكون هي؟ ما يهمنيش فيها حتى لو كان فاش تعمل. حل ربي مكتوبها. ها؟ جي واحد سمع. اه، جا واحد. جي واحد. باش يخطبها. خطبني فيها. باش تاخو. باش تاخو. مشيت تحدثت انا وياها كذا، قالت لي ناخذ. قالت لي ناخذ، قالت لي في دار راجلي خير وكذا. خير من اللي ملوحه في خير ديار من الناس. واحد في دار الناس. هاي. عرفته مش يرفض يعني. مش يرفض عليه؟ مش يرفض طول. علاش؟ يتسبب لك، يقول لك الراجل سمعته مشومه، يتسبب لك برشا حاجات. كي عرفته مش يرفض هزيته، مشيت هي وياه كتب صداق. من غير ما شاورته؟ من غير ما شاورته. هاي. وما في بالوش بالصداق. وانت موافق وهزيته؟ موافق وهزيته وهي موافقه، هي هاي؟ عمرها 33 عام. هاي. موافقين الناس الكل. هاي. بدي يسال هو بعد، واحد يقول له مشوم، واحد يقول له باهي، واحد يقول له كذا. كلمة هو في التليفون، قال له راني ما في بالوش بالصداق، قال له راني مش نجي مش نخطب مش ناخذ بنتك، قال له ما نتشرفش. خزرت يعني الراجل مش باش يبطل، قال الطفلة ناخذها ناخذها. حابب على البنت. حابب. هاي. وانا تحدثت انا واختي، قالت لي تو ياخذ هني يعرسوا لي في الدار اللي تخدم فيها. صعبت عليا، رزنت عليا. شو عملت؟ الطفلة قلت تطلع من دار اختها، من دار خوها، من دار بيها. درت في اموري، وقتها اخواتي الاخرين مهربها، هاربين عليه. زيد. هاربين عليه، ها ضاربهم وهاربين عليه. طفله عمرها 19 عام وطفله عمرها 20 عام. والله ماني مصدقك راهو. هاربين عليه، مشاو بحذاها في الدار تسكن فيها هي. خلطت عليهم وقنعت اختي اني مش العرس تعملوا في داري يعني. وتعمل في دارك. وتعمل في داري، خايفة هي. وابوك ما جاش؟ لا، وصلت له بطريقة وقنعته باش يجي. باش وكل العباد وحضر. رجعت واني وياه كنا ما نتكلموش، رجعنا اصحاب وحتى نسيبي اصحاب ويمشي لبعضهم ويجي، والطفله رجعت تجي تمشي لبيها وتجي. صار. صار اني نهار هز موبيلاتي، كلمني عرفي هذا باش نرجع نخدم معاه في الجراج. كلمني قال لي كيفاش اجي اخدم معي، قلت له غدوه الصباح نجيك. اي. الخدمة على التراكتور ساعة، نهار تخدم نهار ما تخدمش، يدبر لي هو في بيعات. اما في عندي في شهرين صورت 450 الف. باهي. مشيت هزيت تراكتور قريته في بلاصتو، جبت له citerne à mille، ما عندناش مية احنا، جبت له citerne à mille وهزيت فيستي وخرج. ناداني قال لي يجي، رجعت درت على جرتي ورجعت له. فهمتني؟ دي كان فيا بالنطره ياسر وبالغش، واني قلبي معبي يعني. قلت له ما عادش تكلمني. قال لي بر هزك المحراث تاع فلان. قلت له بابا اليوم ماشي نخدم، اول نهار باش نرجع نخدم، اتو نهزو. قال لي ركبه لي تنهز وين. قلت له تنهز وين، تنهز وين، ايش عندك فيه، برا تاع روحك. يعني درت، هو فز كبر شد الموبيلات. قال لي لا، اخواتك فردتهم واخواتك ما فردتهم واخواتك فردت لهم فلوسهم، والطفله ولا وحدها برا شوف عليها في السخط قاسي. حملك المسؤوليه. حملني المسؤوليه. اي، ومن بعد الساعه؟ بدينا كيك، والله يا سي علي هرب. ديما قلت له برا يرحم امك، قال لي لا ترحم كذا وكذا. على الكلمه. على الكلمه. شو عملت؟ بدي يسب في، جبد لي امه، جبد لي كذا. جات مرت بابا، بديت اني درت على مرت بابا، هو يضرب فيا واني داير عليه هي. قلت لها تاكل في طريحه. non، يضرب فيا. ما انت ما تهزش عليه يديه. يعني ما تهزش عليك. ما هزيتش يدي، ما هزيتش عليه يدي. يديك. قسما بالله. يعني ما عمرك ما ضربته؟ والله لا عمري ضربته، قسما بربي لا عمري ضربته، والناس تعرف والناس تشهد. مكتف في يديا وهيك ويضرب لي، يضرب ينتعب، واني قلبي معبي على مرت بابا، خاطر هو لو كان ما جاش، لو كان جي مخه راكح ما يتسببش. شو عملت؟ جات قدامي مرت بابا، ضربتها بانو. ضربتها بانو. ضربتها بانو، فهمت؟ ضربتها بانو وهو تدخل. عندكش الحق راهو. الله حتى ولو كان هي سبب المشاكل. جي هو قدامي. إيه، ضربتها بانو، صار لها؟ ما صار لها شيء، بدات تسب فيا، زادت في السب اكثر. قالت لي بر لوج على والديك شكونهم، لوج على امكم شكوني وكذا. قلت لهم ماك عايشه في خيرها عايشه. دخل هو، دخل ما بيناتنا، ما نكذبش على ربي دزيته. شنو دزيته؟ دزيته، مش دزان نتاع تطيح، دزيته قلت له برا. طاح ولا ما طاحش؟ ما طاحش. دزيته وكا. دزيته وكا، ضربان ما ضربتوش، فهمتني؟ مشيش كبير، مشيش كبير، عمل لي شهادة طبية هو اياه، فهمتني؟ وين مشيت على البلاصة زاد عملت شهادة طبية، خذيت فيها 15 يوم كيف بعض. و ما نعرفش سلط عليه العباد حتى وقت. شكا بيك قضية ما قالها شنو؟ ما قالها هني تو recherché. مفتش عندك. مفتش عندك. خاطر ضربت بوك. اه. حكم غيابي عندك؟ مازال ما تحكمش وما بحثش اصلا. اي، فما حكم غيابي؟ ما نعرفش، recherché المركز يحب عليه باش خلوا لك recherché. مش وقفوني، مش فما حكم. مش وقفوني. علاش جيتني اليوم؟ جيتك انا اول حاجة نحب نشوف علاش عامل فينا كيك، وعلاش عامل فيا انا كيك، مستحقرني برشا، وحتى يسب حتى صغاري ولا يقولوا في كلام زايد. شنو الاخر؟ ويقولوا كان غلطت معاك في حياتي سامحني. تطلب منه السماح ويسقط في القضية. حتى هو والدين. اي، تطلب منه السماح وتسقط وتطيح القضية. سامحني ويحب مع نرحل من غادي، ما عادش ندور به، ما عادش ندور به. ما عادش ندور به. ما عادش ندور به. نرحل حتى. اسمه ابوك؟ حمادي. سي حمادي يكون الليلة موجود بحذانا في برنامج عندي ما نقول لك. حمدي جاء البرنامج عندي ما نقول لك، قد ما كلام اصبط من عند بوه وضرب من عند بوه، تجرأ في اخر مرة ودزه. يشكي به البو، ويبدو لي انه الوليد مفتش عنه. الليلة مستدعي بوه باش يقول له علاش عملت معانا هذاك الكل، واذا كان غلطت في حقه يطلب منه السماح. هذه ال version الاولى كيما حكاها حمدي. نتمنى انها تكون هذه ال version الصحيحة. لو كان هذه ال version الصحيحة الحل موجود، نلقاو حل. اما يا ذنوب يا ربي ان شاء الله ما تطلعش حكاية اخرى، sinon وقتها باش تتعقد اكثر. لحظات الحاسمة مع زميله ريهام بن عليا. مساء الخير ريهام. مرحبا بك علاء. قاعد بجنبي الليلة سي حمادي. مرحبا بك سيدي، نورتنا. عايشك. فرحوا بيك جماعة في l'hôtel ولا؟ لاباس الحمد لله. donc قلت لي عمرك 55 سنة هكا، شنو تعمل في حياتك بالضبط؟ كان عندي سعي ما عادش نجم. معناها علالش وغنم وهكا. قداش عندك صغار؟ عندي 3 بنات و4 اولاد. ربي يفضلهم لك يا سيدي. عندكش فكرة الليلة شكون جابك في برنامج عندي ما نقول لك؟ عندي شك. عندك شك في شكون؟ ولدي تقريبا. نشوفوا احنا على كل. باهي، نخليك تهبط مع حاتم وغادي كنتاكدوا من شكك. باهي سيدي، هاي تفضل. سي حمادي. تفضل سيدي، مرحبا، مرحبا بك سي حمادي، مرحبا بك سي حمادي. شنو احوالك؟ الحمد لله. قداش عمرك سي حمادي؟ 55. 55، متأكد؟ نعم، 63. نعم، 63. مرحبا بك donc. وبيك. لاباس؟ الحمد لله. ça va الامور؟ يا ربي لك الحمد. عندكش فكرة شكون ينجم يكون استدعاك ولا استدعاتك الليلة في برنامج عندي ما نقول لك؟ عندي شك. عندك شك. انا باش نقدم لك زوز مؤشرات. تفضل. لعل يقربوا لك ولا يبعدوا لك، يقولوا لك شكون اللي استدعاك الليلة في برنامج عندي ما نقول لك. الى المؤشر رقم 1، top. اللي حبك حبه ما تفرطش فيه، واللي بيعك بيعه ما تسألش عليه. اللي حبك حبه يا حاج ما تفرطش فيه، واللي بيعك بيعه ما تسألش عليه. فرطتش في حد؟ فرطش. المثل هذا يقرب لكش؟ قرب لي. نزيدك المؤشر رقم الثاني، top. في ناس بكري قالوا الدنيا في الضيق توريك في اللي باعك واللي شريك. الدنيا في الضيق توريك في اللي باعك وفي اللي يشريك. ولدي هذا. ها؟ ولدي. ولدك. علاش قلت ولدك؟ ولدي ربي يهديه. ربي يهديه. إذا كان ولدك، شوف معايا شكون اللي استدعاك الليلة في برنامج عندي ما نقول لك. هاي. هو سي هذا. هو. أو زعما علاش الليلة ولدك مستدعاك في برنامج عندي ما نقول لك يا حاج؟ خاطر شاكي بيهم باش نوقفوا. شاكي بيه على شنو سامحني؟ ضربني. ضربك؟ هو فما ولدي نجم يضرب بوه؟ فما. كيفاش ضربك سامحني يا حاج؟ ضربني بحجرة هني. حجرة؟ ضربني بحجرة هني، عطاني طبيب 20 يوم راحة. وعلاش ضربك سامحني؟ مريض. علاش ضربك؟ هو عنده 3 صايرات. ومرأة مهملهم واني قايم بهم ويمشي يسهر. انت قايم بصغاره؟ ويمشي يسهر. يسهر وين؟ ما نعرفش. وما يصرفش عليهم ومش ملوج عليهم. جيت نتكلم فيه معقول يعني بداية في الحالة هذه وهو يلوج على زلاط. يلوج؟ يلوج باش يضربني قدام اخواتي. يصير منه هذا هو؟ فهمت. وفي اخر رمضان شكيت بيه، عندي شكاية تحب نوريها لك. شكاية علاش؟ وسامحته. يسبني ويتقبح فيا وعلاش يا حاج؟ فما ولد يسبوه ويضربوه؟ ما نعرفش. هاي شكاية. لا صادق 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 صادق، عندنا منها نسخه. علاش هذا الكل؟ ما نعرفش، يسألوه. خلينا نسألوه. يسألوه. سي حمدي، قلت استدعى لي بابا، هذا ابوك، اخزر له يا حاج، اخزر له. حاج اخزر له باش يحكي معاك. اخزر له. تفضل، اش عندك ما تقول؟ الله يقبل. السلام. هو بنتي من قبل معذبني ومرمدني. باه. ولي ما لوحتكش حتى مرة. أنا مهمل صغاري بابا. اي. أنا مهملهم. نكذب أنا. حاشاك. أنا ما هملتهمش صغاري، حتى في الشهرين هذوما ما خدمتهمش، ندلل عليك بحذاك. ما تدللش على مريض أنا. أنا عندي بقرة نبيعها نصور 15000 حليب. قايم منها العيلة الكل. نجيب في الشهوة للناس الكل. وأنت باش تجي أنا مش عاطيك تراكتور تخدم عليه وقلت لك ما ناخوش. ما صورت عليه شيء تراكتور. يصور 100000 ويمشي يسهر. يا ودي واش سهرت؟ تو انت فهمت. يمشي يسهر. وين تسهر؟ بس على نتلاقى تمشي تسهر انت ولا ودي والنصر ودي سهر وقت سهر تو ما نسهرش. نمشي في الصيف ثم عريس. يشهد علي يا ربي، يشهد علي يا ربي، يمشي من الماضي 3 يروح كان الصباح، نقعد نستنى فيه الماضي ساعتين لا يروح، ومرته تجيني تبكي وتشكي. ما عملت له حتى شيء. سامحني، بوك قال لي انت ضربته بحجره في صدره. ما ضربتوش يا علي. يا حاج ضربك بحجره في صدرك؟ عندي شهادة طبية. لا لا لا، مش على شهادة طبية. سؤالي هو ضربك بحجره ولا لا؟ هاي اخته هني ناديها تشهد عليه والعيلة الكل يشهدوا عليه. نعطيك انت تكفي. ضربني هني. ضربه مازالت موجودة نوريك. لا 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 صادق. يعني. هو اخزر، هو مناش، هو يبعث لي في العباد يسلطوا عليا وبالكذب، يقول لهم جيت نضرب في مرتي جات فيه، جيت نضرب في مرت بابايا جات فيه، وهو يكذب ولا وربي يخزر وربي والعباد الكل تعرف اللي هو ضربني. نعم. ضربت بوك بحجره؟ ما ضربتوش، ما ضربتوش. ولا لا؟ ضربت مرت بابا بانو. ابان. يعطيك الصحة. ما اسع عليها. لا والله بانو هي نسر. تو هذا كلام؟ اسع عليها، داحمين عليا الزوز. انت ضربت بوك ولا لا؟ ما ضربتوش، هو ضربني، هو يضرب لا فيا. اله الا الله. علي بتقوى الله تو مشيني شكون بالضرب، صدق؟ حط يديه ورايا. راجل كبير لا اله الا الله. بهالوقار هذا ولا نصدق الوليد؟ لا اله الا الله. البو يقول ضربني بحجره. لا اله الا الله. مانيش مصدق انا، فما ولد يضرب بوه. اسع عليها، قسما بالله لا عمري ما ديت عليه يدي. مالا كيفاش؟ أعوذ بالله. يا حاج. قسما بربي لا عمري ما ديت عليه يدي، وباللي يضربني وباللي عمل فيا وباللي مرمدني، وطول عمره ما هججني من الدار، طول عمره. سامحني، قسما بالله ضربني هني وطحت وجاب علي حديده طولها متر ونص، ما ريتوش يعني. اخواته قالوا فكيناها له مش يكمل علي. انا دايخ. اخواتي شبكوا سي علاء. انا دايخ وعندي بنتي ناداها تو. البناية هوني؟ اي وين هوني البناية؟ سامية. وين البناية؟ قداش عمرها سامح؟ 22. 22 سنة، كان موجودة عيطها لي مع جاده. تو اللي جيت شاهده على الحادثة هذه. هي هي جت مرحبا بك. لا خاطر هذا موضوع يحتاج الى تدقيق بالحق، الى طرف ثالث يكون فيصل وشاهد، باش كان واحد غلط يصلح معناتها على قاعدة. انت كنت حاضره سامحني؟ حاضره على شنو؟ اقرب البوك شوي. على شنو كنت حاضره؟ احكي لي. كنت حاضره نهار السبت كي تعارك بابا وخويا. هز عينيك يا حمدي يا حمدي يا حمدي، اسمع اختك. ألا انت كنت حاضره اختي على اللي صار البوك؟ شنو هو اللي صار بالضبط؟ من الاول هما تليكشوا، بابا ناداه باش قالوا عليه انت ديما تسهر، وعليه مرتك تجي تحكي لي تقول لي راك تسهر، راك مش تصرف عليه. هو يعرف شيء هذا، ما هو جاي باش يحكي. بابا هو صحيح معناها كي يبدا يحكي تبدا عنده كالنطره شوية، فهمت؟ هذا خويا ما حبش يفهم وجهز بان وضرب به مرت بابا. بعدين ولا يسب يقول في كلام زايد. يسب في شكون؟ يسب في بابا. بعد ضربه بحجره على صدره، ضربه بحجر على صدره، déjà قعد 3 ايام ولا 4 ايام ما يتحركش، راهو لا ياكل لا يشرب. اما يقول ما ضربتوش عليه، والله مانيش مصدق عليه، يقول ما ضربتوش. يعني هو جاي لهني باش يطلب منه السماح ويقول ما ضربتوش. يا اخي فما بو باش يكذب على ولده. شوف فما زوج حلول، يا نقص الحكاية ذي توا ونبطلوا نوقفوا التصوير ونقصوها l'émission وما نكملوش، يا تقول لي الحقيقة. ضربت بوك بحجره والراجل قعد 4. خليني باش نلقى لك حل ونلقى لك مخرج، sinon راهي باش تتشربك. سي علاء الطفلة هذيك اختي سامية هزها بالسيف من ايدها وقال لها اشهد. نقسم بالله العظيم هذاك اللي صار، وقسما بربي قبل تصير العركه الى يكلموه، ومن العرس لا تكلموا، في العرس هذاك من قبل العرس ولا يكلموه 3 حتى حد ما يكلم. واني نجبر فيهم باش يمشيوا له. لا صحيح من الاول بابا صعيب، ما نقولش بابا صعيب وعنده الكشين وكل شيء، mais خويا هذا هو اللي عمر فينا. هو من الاول من غير ما احنا نشرعوا يبدا يقول لنا اما خير العشاء، ما باك يسحر فيك، اما خير مش مرت باك تصنحت عليك. يا حمدي يا حمدي انت ضربت بوك بحجره؟ ما ضربت حتى حد، ضربت مرت بايا وهذا دزيته ومستعد هذايا كان تحاسبني عليه نحاسب عليه. شنو هذايا؟ بابا هذا بابا على الشيء اللي هذايا كان تحاسبني على البانو. الله يبارك بالك دزتك مش بحجر، دزيته ما قلت لك دزيته. الله غادي دزيته. يرحم وينتي. انا ياخذ اني عندي امراض وما نتوقش. لا لا العكس، لا لاباس. يكذب، عنده هذايا عنده الفساد اللي في الدنيا الكل. هذا مش نكذب عليه. نعم. يا حاج ركز معايا، تو انت جاي مش سامحني بالله، هو جاي طالب السماح بالكذب. لا لا تو جاي عليه هو يعطيك كان ساعدك انت تقول ضربت تقول ضربت. لحظة يا حمد، يعني هل هو جاي طالب السماح، نحبوا نبنيو على قاعدة، خلي نتفض، وكان باش تسامحوا وتسقط له في القضية في ال recherche. علاش مش نسامحوا؟ ومفتش عنه. سامحني مش نسامحوا. لا ما يطلب مش نسامحوا، اسمعني مش نسامحوا على السب، هو عندي شكاية سامحته. بالك ريحه التوبة يا حاج. سامحته اسمعني، مش نسامحوا على اخواته، عنده معاق، عندي ولدي معاق يفك له يبيع له موبيلات 200,000 ويفكها له ويبيعها، وكل مرة اعطيه تريحه ماشي نحاسبه على اخواته ويهرب فيهم. باهي يا حمدي انت علاش جيت اليوم؟ بس على انا ما لوحتوش والله لا لوحته، وديما نوقف معاه، وانا احن واحد فاهم عليه هو. باين. إيه، وأنا علاش اكثر جيت؟ واحد يخدم فيا، وانا اي حاجة يقول عليها ما نقولوش لا. باين عليك. انت علاش جيت؟ جيت باش نقول له حتى تو اللي صار. اي. فهمتني؟ اي. هو جاني حتى غلطت معاك في اي حاجة في حياتي تو سامحني. غلطت معاه. اجل الصحيح. اجل الصحيح. قل الحق. قل الحق. تحلف قسما بالله. غدوه يهزك للمحكمة، تمشي ويسقط لك في القضية، تسقط له في القضية كان يقول الحق. ما نسقط له، ما نسامحوش. لا عاد بشوية حاجة. سي علي سامحني. يا حاج بشوية. سامحني. جيتك بجنب بالله عاد بشوية. يا حمادك سامحني. على باش نسامحه واني فز يسامحني، يسبني ويقول لي كلام ما يصلحش باهي، وظل يتفز فيا، معناها انا عندي سكر بالعاني باش نولي نسب ونولي نقول. راه باش يدخل حبس بو صغار. باش نعمل له؟ اسمعني، ثلاثة صغار فك نحي لهم فلوسهم، قداش نحي لكم فلوس؟ يعني قال لي تو كي ترجع تقرا رجالك، وقال خويا كيف كيف. بطل القراية. قال لي هذه بطل بطل القراية. القراية. إيه، راك باش تدخلوا الحبس اقل شيء عام عامين حبس. خذا لهم، ايش مش نعمل؟ يقول لي ندخل الحبس نقتلك، هو يهدد فيا. انا نقول لك خرب بيه الطفل، كان ضربك بالحق خليني نثبت انا يا حمدي. عجب ما نكذب اني. لحظة، لا. ثم واحد يكذب على حشاك. ولده. لا، انت قلت لي ضربني، هو قال لي لا، انا ما حضرتش. اني نحسن له وهو يعمل في الشر معايا. باهي. قسما بالله. باهي، بالك تكون له طريحه التوبة يا حمدي. نعم. تحبها تتفضل الليلة ولا؟ انت مالو علاش جاي؟ ضربت بوك بحجره ولا؟ اسمع عليه. اجي من الاخر، لا لا، ما نحبكش تقول لي حاجة تحب نقول ما لي ضربت؟ عملتهاش. يعني تحب نقول لك ضربتها؟ لا لا. ما. لا، ضربت بالحق ولا؟ هو ديما اني يكون يضربوا فيا، هو يضرب فيا، واقف لا يضرب لا فيا. لا، محمد رسول الله. والله يضرب فيا. والله تضرب فيا بالكف مانيش وبالبونيه. مصدق الحاجة، نجم بالكف يضرب. وبالبونيه. جا ربي خرجني يا سي علي الله. لا لا. علي بتقوى الله وقفت قدامه كتفت ايديه. لا لا لا. وقفت قدامه كتفت ايديه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، باش يكذب يا رسول الله، اني مش نكذب يا حمدي، نكذب عليك اني. قلت ما وقفتش قدام النخلة وكتفت لك ايديه، بديت تضرب باش نحمل فيك ونبوس فيك، قلت لك بجاه ربي. كتف يديه باش انت ريتو ضربه بحجر. هي تهز فيه وهي ضربها باش أصلاً. نحكي وتشوفوا شوف صدره 4 ايام ما يفزش من الفرج. اجلس يا علي، طلع يا سيدي. لا، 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 بسم الله عليك. كهو عيدا. يا سي علي. بسم الله عليك. حسين صبا ولا؟ صبا، لا، لا، خلي خلي خلي. باهي باهي، تقول بالله، قول له ظهرك لشكون عطيته وخبشك ومشيت عملت. باهي يا حمدي، يا حمدي، باشا مانيش لاني حاكم تحقيق ولاني قاضي باش نثبت شكون ضرب وشكون ما ضربش، اما الثبات باهي باش نلوجوا على الصلح، ما نجموا نصلحوا ولا ما نقولوا الحقيقه. اما شرط يا حاج، كي يعترف بالخطا نتاعو تسقط له في القضية ولا؟ ما نسقطلوش، اي ما نسقطلوش وصول الضرب. يرضيك يقعد يتيتم صغار وعامين؟ أنا نحكي لك يا سي علاء، يعني أمهم ماتت من 2001، قعدت 3 سنين هجال. المرأة هذه اللي يضرب فيها هو خذها، هذه هو وقته كبيرة. ما عنديش حتى دخل، ايش دخلني؟ وين نعرفها؟ تحط في اني خذيتها. هو ما خذاوها لي. مش ماكش خذيتها ودارت عليك تهجج لك في ولادك؟ مش تهجج لك في ولادك، مش تضرب في حمزة؟ اني عملت فيها طريف، قداش هججتني؟ جيت طليت عليه حتى نهار عاد عام جاي ديما حاقرني تقول فيه كان في كليب. ما خرجتكش من الجيش. ما خرجتني من الجيش، وقتاش خرجتني؟ مالك روحت وليت نخدم معاه، نخدم في التراكتور، ناخذ الصباح قبل ما نطلع ناكل تريحه ونروح ناكل تريحه. مناش؟ شنو مناش؟ لا يسرق. فاش نسرق؟ نخدم خدمت نسك على فرص، نسك على واحد. تضرب ولدك وتعنف وتعتدي عليه بالعنف زاد ماهوش حل. يدخلني للسبيطار قداش مرة سي علاء، اختي ردها معاقه، اختي ردها معاقه، تو اختي معاقه خاطر السبب الكل خاطر عطيتها الراجل، والراجل هذايا قال له اعطيني فلوسها. ضربت والذهب نتاعها والذهب تاع امها اللي عطيته لمرتك. ضربتش بنتك يا حاج لين ورديتها معاقه في قسما بالله ضربها، يدخل الجامعة هو حتى يكذب. والله ضربها، هاتو تجي حتى في بالي جاية هني موجودة زاد. وعندها مشكلة البنية في كلوتها من الضرب بكل شيء. يكذب يكذب، انا نقاسي منهم، قاسيت منهم وخدمت عليهم. قاسيت منها في الاخر قد ما عملت معاك في مطيشه في دار الناس، تخدم في الناس، تخدم في العزايز بملكها بنتاعها. شكون هزها؟ شكون هزها؟ ماكش هزها الكياس، لقيتها في الكياس، جابتها مرتي من الكياس، ماكش تضرب فيها. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. عملت طريف، هم شكون قتلها؟ شكون قتلها هم؟ شكون يضرب فيها؟ هي حبلة في ثامن شهر، عامل طريف انت. ماكش تضرب بالزلاط، تضرب ولاد عمي ذليتني قدامهم، الناس الكل ذلني. كي نكلم يقول لي هبط عينيك، هبط عينيك ما تتكلمش، كي الطفلة نحبك قول لي، بصغاري عندي ثلاثة صغار. مرتي بيها مازال مات يسب لها في العروق نتاع بوها، هزت صغارها ومشيت. لا لا، شكون هجاجها يا ولدي؟ انا هججتها، ماليش بيك، اش بيها رجعت؟ كان جات من هنا ترجع لي للدار. شوية بالفات ياسر، بالله خرجني. على نخرج على خاطرك عمها حشمه. خرجني، ما نتفاهموش، يكذب ياسر. نكذب ياسر، ثم ربي. تعرفوا ربي. ثم ربي، هاتوا نرحى تو مش خليهم على الملك، تحب تنحي لي الملك، تحب تعطيني ما ثم تحب تنحي الملك، مرة خذوه يا خويا سماح، هاتوا نرحى. انت يبدو لي زاد كنت قاسي على صغارك شوي. اسمعني عاد، يبدو لي قبل كنت قاسي على صغارك شوي. ياما اباء ما يتقنوش لغة الحوار مع صغار، اما لمستواهم الذهني ولا التعليمي ولا الاجتماعي زاده ما ينجموش يحكيوا مع صغارهم فيضربوا. يضرب. انا مثلا في مخيلتي توا بابا وانا صغير كليت الطرايح نباش القبور التو وتصويره ما تتحاش من ذهني. من بعد تفهمت، من بعد كي كبرت فهمت علاش بابا كان يضربني ما يحكيش معايا. وبرشا منا كلاو طرايح من عند بوهم، كيف فما ضرب من ضرب، ولو العنف هو عنف ما نفرقش، لكن الضرب ما عمره ما كان يوصل. لحظة يا حاج، الضرب ما عمره ما كان وسيلة للإصلاح ولا للحوار، مستحيل. العنف يقعد remarquable، يقعد في ذاكرة الإنسان كفعل قاسي في حط من قيمته ومن شخصه. donc الضرب ما عمره ما كان حل. أنا نخير ولدي يعمل عملة ولا بنتي تعمل عملة وعملة كبيرة، ما نضربوش، ما نحطش عليه ايديا، ما عنديش حق. تسمع فيا؟ ما نحكي معاه، وحتى كان عاود غلطت مرة أخرى نحكي معاه ونحكي معاه لين يفهم. أما وقت اللي نضربه أنا متأكد اللي هو باش يعاود. هذا ما يفهمش يعني. لا مش هذا ما يفهمش، هذاك حد ذهنك وقتها يا حاج. اسمعني عاد، هذاك حد ذهنك وقتها، ماشي في بالك ما يفهمش. تقييمك انت وقتها في علاقتك بولدك هو هذاك، ربما لطبيعتك، ربما لثقافتك اللي اكتسبتها، ربما لتربيتك كيفاش رباوك امك وابوك. تفهم فيا؟ وتعلمت ولا ما تعلمتش، فانا بيئة عشت ولا ما، هذاك الكل عنده دخل في هذايا. انا ما نلومكش على هذاك الكل، تفهم فيا؟ ما نلومكش على البيئة اللي تربيت فيها ولا شكون عمك هذا، اما نلومك على انك مارست عنف خايب على اولادك زاد، اللي هو غير مبرر. عندك بنيه معاقره في جرة الضرب يا حاج. لا لا يا حاج، يا حاج اسمعني عاد، فما طبيب. اسمعني، لا مش فما طبيب، فما طبيب. الطفلة وصلت الى حد قصور كلوي. اسمعني تاخذ كلامها، جيبها سيدي يا حاج. هو ديني من ايش بك كبشت فيه؟ هو دي هذا كذاب. وين البنية؟ اسمها سعيدة. سعيدة، تفضل مدام. سعيدة، أهلا بيك سعيدة. عسلامة. أقرب لخوك يا سعيدة، أقرب لي. أهلا بيك سعيدة. عسلامة. مرحبا بيك لنا. الحمد لله. أنت كنت تسمع في اللقاءات صاير؟ شوية سمعت. خوك ضرب بوك بحجرة ولا لا؟ لا ما ريتش. ما ضربش؟ ماهوش حاضر. أنت حاضرة؟ لا مانيش حاضرة. ماكش حاضرة. باهي، بوك ضربك قبل وأنت صغيرة إلى درجة سبب لك إعاقة في مستوى ساقيك. أي. وإعاقة في كلوتك. أي. ومشكلة في كلوتك. أي. كيفاش؟ ملياني صغيرة يضرب فيا. علي صوتك مانيش نسمع فيك. ملياني صغيرة يضرب فيا ما غير حتى سبب، كيكة طبيعته أبسط الحاجات يبدا يضرب فينا الكل. شبيني ما خوي. كلمها. الناس الكل تشهد اللي أنت تضرب فينا وعامل فينا. علاش؟ نشرب في الخمر مضبع، رجلك مش مدروجة، عليك بتقوي الله، راه ثم ربي في الدنيا. ما تضرب وطحت في الدروج. عليك بتقوي الله، رجلها مناش، عليك بربي يشهد الحق. طحت من الدروج. راه ثم ربي. انت ضربت اولادك يا حاج وهم صغار ولا؟ ضربت ولا ما ضربتش؟ سي علاء. الله يرحم بيك. ثم مرة جابت بابا درا شكون جاب له واحد بسيسه، شوية بسيسه، اختي جاعت خلطتهم بالمي وكليتهم. دي نادي على مرته، حبيبه هات البسيسه، حبيبه البسيسه، جات قالت له كليتهم بنتك وتشبك وشباكه وربي ما تعرفوش. لا. فهمتني؟ جابتها يحدفها بشلاكه، جري معاها الدم على البلاصة وخباها عليه وما خلانيش نراها. فهمت؟ ما نثبتش. والله العظيم هاوس بالجيران، جبت له جيران وطلعتها بالجيران. ثم هذه. سعيدة الحديثة وين؟ فانا برا. فانا برا. اسكت، وين يا سعيدة؟ ثلاثة مرات يدخلها السبيطار. ضربتني كي جبت لك العشية وضربتني بشلاكه وطلعوني. ها؟ ومن بعد مشيت عند عمتي. وقت هربت لعمتها. هاي. هاي. يعني سامحني يا سعيدة، تنجم تخزر لبوك؟ اخزر. اخزر لها يا حاج. نخزر لها. يا سعيدة. نعم. رجلك من هنا؟ منك انت. عجب. يا سعيدة. بالضبط. مش مدروجة يا سعيدة. مش رجلك تلوات في الدروجة، عليك بتخويا ليه؟ وكلمتك سامحني. بالضرب. كلمت كلام الروح. ما الضرب. أنا مناش خرجت من الدار؟ ها؟ أنا مناش خرجت من الدار؟ عامين هجت. شكون خرجك؟ مناش خرجت من الدار؟ أنت اش عملت لي؟ اش عملت لك؟ مشيت نزلت له في شكاس عليها هزها في الواد مش ذبحها. خليها هي تتكلم. تكلم يا سعيد. تكلم عن روحك. تكلم يا سعيد. شبيه؟ عادش نجم تكلم. فما مشكلة. مشكلة ذللنا ما نجموش نتحدثوا معاه. ذللنا. بشوية هاتوا نتعلموا ذليل. كيفاش نحكيو بشوية. بشوية بلاش عياط الساعة. عندك مشكلة أنت الساعة، أنت تعيط الساعة وخليتني أنا نعيط. فما مشكلة، هذه عائلة مفرتة ها. ستار زوز أخوة حلف. الكل هججهم هو سي علي. استنى عاد يا حاج، المشكلة مش فيها. كلهم مشاو معاه. والله يا غفير الطفلة هذيك بجنبه يقول لها في كلام كتبته، جات تعدي في ال devoir كتبته، كلام ما يتقالش، تعدي في ال devoir كتبته. هذيك سامية هذيك، وجاية تو جاية ضدي. أنت تنجم تسكت؟ تنجم ولا ما تنجمش؟ عائلة مفرتة، خو واخته عاملين حلف، والبو وبنته حلف اخر. بلاصتكم الاربعة مع بعضكم. يبدو لي حتى في الحوار يا سيدي نتجاوزوا العنف، نفترضوا انه العنف صار، حتى الحوار غير قادرين عليه، حتى باش نتحاوروا غير قادرين. يا حاج بس علاني ما نكذبش بكل، عمري ما نكذب. يشهد علي ربي اني كذبت. حشاك، انا ما قلتلكش راني. اسمع نقول لك قسما حشاك. بالله، قسما بالله العظيم. يعني كذا لا حاجة نقول لك تقول لي عملتها نقول لك عملتها. ضربت صغارك انت ولا ما ضربتش؟ سامحني. قبل هو ضربته هذا. لا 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 ماكش فاهمني، ماكش فاهمني، مش هو. انت تضرب في صغارك ولا؟ قبل نضرب. وهما صغار تضرب. نضرب اي. بسبب ولا من غير سبب؟ بسبب، تعرف السبب علاش؟ اي. اخزر اللي نقول لك. يعني امهم زواليه. امهم الله يرحمها. شنو زواليه؟ زواليه ما تنجمش تربيها. شو زواليه ما تقلش يا حاج، معناتها زواليه ما تنجمش تربيها. زواليه معناها غالبينها ما ياخذوش كلامها. اي مش زواليه، نقولوا عاقلة و naïve معناتها ماهيش. اسمعني مثلا اني نكلح نخدم ونروح مثلا البنية هذه تقرا في الخامس وقتها ولا كذا، نلقى في راسها اللبان ولا شنقام، فهمت؟ كي نضربها؟ نتغشش نقول لها المرة الاولى نحيوا لها نساعدها، المرة الثانية نزيد تعاودها. هذا نبحث ويقرا الكل قريتهم. اي ما يمشيش تضرب. هذا نبحث ويقرا يمشي، فهمت؟ يمشي ما يمشيش تضرب. يمشي تضرب ولا ما تضرب. النتيجة تعرف شنو هي؟ نعدي نولي نضرب. عمره ما عدى، عمره ما عدى لحد، ما ثماش واحد غلط وعدى له للساعة هذه. لحظة، النتيجة تعرف شنو نتاع الضرب ولا؟ ها هاي هاك تشوف بنتك هذيك ولا مش بنتك؟ بنتي. وهذاك ولدك ولا مش ولدك؟ هو مدورها، هو يكذب ياسر. ايه معرسه براجلها بدارها، ما عنديش حتى دخل. هو يكذب، هو يكذب، يشهد علي ربي يكذب، هو يكذب والدار خلاها واخواته سيبهم في فلوس. مش نخرج. ها؟ مش نخرج وخلينا نشد الحبس. والله. شو معناتها تخرج؟ يعني نمشي اسمعني والدين. اذا كان عملت فيه، اذا كان غيرته قدام ربي ناخذ واحد ما يصيرش. تو يطلع لي في صغيرتي. شو يطلع فيك؟ اما هذايا الكل خاطر طلبت ملكي، نحب عندي بحذاه قلت نقسم ونهزوا حيط، يحط كرسي قدام داري ويبدا يقول في كلام ما يصلحش. قسما بالله العظيم لو كان تحضر، لو كان نصوره لك نهار ما تقول هذا هو. معنا احنا بالذات، مع الناس به. هاو نجيب لك جيران يجي مش يحزوا علينا يخافوا يهربوا، عمومتي تقوى لهم بالله، يضرب فينا وقريب يقتلنا احنا انا وهذايا وعندنا طفل اخر معاك. يضرب فينا مش يقتلنا، اما ضربها يقتلها. والله قتلها. شنو قتلت؟ بلاش فيني ولا في الحبس. انت قتلت، انا حبس تاعك. ما ضربت تحت بالشلاكه منها، وهذيك قصوها لي عملت cancer. ما تغسل نعمه من راسي يعني. امها في السبيطار تمشي لها انت، عمري 12 عام نمشي لها للسبيطار. شيء بلف ياسر، انت كذاب. بلفه. ولا بلف ياسر. والله العظيم اللي عملته فينا الكل ما نجمش نحاسبك. ما نجمش نحاسبك. ما نجمش نحاسبك. شيء بلف. تضرب، ما خليت ما عملت فيه. اني مش لاهي بصغاري. عاد نمشي العرفي وشوف خدمتي وشوف سمعتي في البلاد وشوف كيف اني. عليك تقول سمعتك باهية يا حمدي. مش نخلص عليك في القلب ديما. اني نقلبه. انت عملت تحسب فيا تو نتاع حوايج تاع عمري 15 عام. حمدي خرجني بربي. سعيدة. نعم. اش فما يا سعيدة؟ بلف ياسر. ثم ربي هان ثم ربي. اش فما يا سعيدة؟ بالنسبة لي اني بعدت من الضرب نتاعو، عمري لا ضريته، طول عمري نخدم فيه. ضرني رجلي ضرها لي. نمشي للسبيطار خاطر عندنا الكرني اللي الواحد نروح يضرب فيا. ومن بعد كي خرجت عملت عملية هاني عندي التقرير نتاعها، ما عادش نجم جهدي ما عادش كيما لو. انت متعاركه مع خواتك؟ مانيش متعاركه معاهم، حديت للعرس من بعد وقت اللي لا ماكش فاهم. انت متعاركه مع اختك توا؟ لا متعاركه مع اخوك؟ مانيش متعاركه، ماما كي ضرب بابا ما عادش ولا كل واحد على روحه. déjà احنا انت normalement في عيد يحكم علينا ما نعيدوش على بعض وحدنا، يعني كيف يحكم علينا ما نكلموش بعض. يحكم عليكم يحكم علينا ما نعيدوش على بعض. اللي هذا يا سعيدة؟ صحيح هذا سعيدة؟ صحيح. صحيح هذا انت؟ صحيح. باهي يا حاج، نجموش نتصالحوا الليلة؟ ها ها؟ ما صالحش. علاش؟ خاطر يكذب. سعالة ثم ربي في الدنيا. باهي خليني نبدل التصوير الليلة. اسمعني يا حاج، اسمعني يا حاج. أنا ما نسامحهمش هذوما. علاش؟ ما نسامحوش، يكذب. لو كان نجيب بالرسمي سعيدة يقول 3 ملايين. لا ما تحكيليش على الفلوس، ما تحكيليش على الفلوس. مانيش نحكي على الفلوس هنا راني. أنت بو راك. شكون خلاها الدار؟ شكون ما قعدتش وحدك أنت ومرتك تدور بيك تاخذ كلامها. شكون هزهم الصغار؟ ما كنت أنا هزيتهم. ندخل للجامعة إذا كان ما كنت تضرب فيهم. بشوي. أنا هزيت خواتي. تسكت هذا يا سعادة. لا سلم عندي 3، شكون معاك؟ صاحبي وحمزة 3 صغار. أنا أعطيك المؤامرة وسلم، شكون يهرب فيهم ويدور بهم؟ يا سامي أنا هربتك. أنا في الدار كي هربت أنت، ما جاوكش للدار وحدهم تتكلم مع روحك. وانت خليته وشكون يتكلم تو ما نجمتش، يعني هكا مش معقول والله. لو معقول تو ما بكري هو معقول انت جايبك باش تشهد على شنو؟ مانيش باش نشهد. وانت كي احنا تعاركت انا وحبيبه انت حاضر اصلا. كيفاش؟ موجودة وضربتها. ما تخرجش البيب، هزك حلك في الباب وطلع قال لك اجا بالسيف اشهد. لا لي اني كي شفتك تضرب في بابا طلعت وانت ضربت مع حبيبه. كلموا انت بايك، تصبح عليه بايك انت. صب عليك، صب عليه، كلموا. انا مش صب عليه. سعيدة. نعم. تنجم تخرج، تنجم ترجع لبلاصتك. هاي تفضل سعيدة. تفضل سعيدة امشي. استغفر الله العظيم. حمدي. نعم. آخر كلامك شو عندك ما تقول لبوك؟ حسبي الله ونعم الوكيل، كان ظلمته. ثم ربي. هو ظلمني طول عمره، ظالمني ثم ربي طول عمره، مرمدني وذلني قدام العباد وذلني قدام مرتي، ينادي مرتي يكلم في نسابي يقول لهم طلقوها منه، راجل هكا عبد. هذا بالله والله العظيم يكلم فيهم، يكلم في نسيبي يقول له وصي اختك تمشيش تعطيه توكيل، تمشيش كذا، انا نتاع الشيء هذا. وسع بالي. ربي انا ربي قيد عليك. خلي قيد عليك. كان عملت حاجة يطلع لي في صغيراتي وتيح فيا تنطق مني ميت ونفغص تو. حمد. نعم. وسع بالك. ودي يا سي عليه راني شيء، راني اكثر مني، انا وصلت جيتك هني اللي مش نمرض حتى نفسانيا مش نمرض. تهبلتني. تهبلت قدام العباد باهي. راهو الكلام يبدا يقول فيه، راهو الكلام ما يصلحش، يعاير فيه بامه، يعاير فيه باللي تصورش في مخك، مرتي اللي هي بنت خويا عمرها 30 عام، يبدا يقول لها كلام ما يصلحش. اعوذ بالله. كلام ما يصلحش. ربي يحكم فيك. أنا ربي يخزر لك. أنا نستغزر نستعرف، عندنا جيران وعندنا كل شيء، ماناش أنا ولا عندنا جيران وكذا، نستناو في الضوء وناب ربي يجي الضوء، ما كسبني ستير نمي يحلها يفرخها. أنا ربي يخزر لك. ما كسبني ستير نمي ما نجيب ستير نمي عينيها تطلع. يحلها يفرخها. فما حل يا حاج ولا؟ ربي يقدر عليك ما نسامحوش. يجي يقف بحذايا، يقف يا حمدي. ما نسامحوش. خاطر يكذب والله. كان جاني يجي يقف بحذايا. ورحمة أمتك لو كان جاني بالصحيح. والله كان نجيب يكون منك صحيح انا العقل. نسامحه. يكون منك العقل. والله كان نجيب صحيح انا سامحته. باهي، ها باش نشوف معاك. كان نجيب صحيح والله راني سامحته. يا حمدي انا عمري ما شديتهم. حمدي. عمري ما توقفت. حمدي. عمري ما شديت حبس. تو ما شد الحبس. ما يسالش. حمدي. ما جات منك انت ما والله يسالش. تصويره خايبة هذه. جات والله. منك انت ما يسالش. يا حمدي. يا كذاب. تعرف ايش قال لي الحاج وتوتلي؟ والله يكذب. قال لي لو كان يعترف بالحق والله نسامح. ما ضربتوش والله ما ضربته اخر لحظة والله ما ضربته. يهلكني ربي كان ضربتك يطلع لي في صغيراتي، يهلكني ربي تتبلى، يهلكني ربي تظلم فيا، يهلكني ربي على خاطر الملك تحب تطلعني من تاعهم، يهلكني والله ربي ما يطلع في الظل. هيجا بلف. هيجا لول ارجع شد بلاصتك. ظلمني يا سي علي، ظلمني منين صغير يبربط فيا، اوصل الصوت بتاع الزوايا يضرب فيا راني مرمدت. تكذب حلف والله العظيم تكذب. والله العظيم نكذب علي، بتقول مش نكذب عليك انت، مش نكذب عليك. يحكم فيك ربي والله لا نسامحك قدام، لا قدام ربي لا قدام الحاكم. يا سفيه يا كذاب والله يكذب. بارك الله فيك. يشهد راني مروح لداري اذا كان ماهوش يكذب على كل شيء. يشهد علي ربي ضربني بحجره فيها 2 كيلو هني. يشهد علي ربي مكن فيها في مرته، يقول لها برا خلينا نضربوا معاه محبس. يراني نروح من هني، يجهد يمكن فيها في مرته وتدز فيها قدامي يقول لها خلينا نضربوا معاه محبس. وكالصغيرات يلعبوا في رجلي، صغار يقول له اوصل كالصغار، جي نسيبي يتدخل، هز نسيبي بالسيف مش يشهد. هز نسيبي قال له هزني بالسيف مش يشهد. يا حاج مربع. انا تصويره خايبة برشا ما عجبتنيش. انا ما سامحوش. لا مش على انت تسامحه ولا ما تسامحوش، ماكش فاهمني يا حاج. يكذب. التصويره بينك وبين ولدك خايبة. يكذب اسمعني، حتى غادي مع العباد فهمت يظلم. ما نحبوش نموذج هذايا نعتبره حاله شاذة. عليه راني في الحبس. عمري ما دخلت الحبس وعمري ما بحثت. عمري ما حدش كبير. يا حاج هذا ولدك راه نوارة عينك. شو لله؟ لا شيء. هذا ولدك نوارة عينك وطالب. قسما بالله لو كان جيل صحيح راني سامحته، اما ما دام يكذب. والله ما كذبت عليك حتى في شيء يا بابا، ما حاشاك. ابعد باباك والله لك ولدي. ما كذبت عليك حتى في شيء. مازال يقول لك بابا راه. استغفر الله العظيم. مازال يقول لك بابا. والله صفيه. عمري عليته في الحالة هذيك. في الحالة وصلت توقف على فراتي من غير اوراق. لوحته تمشيت نجري وعملت محامي وطلعتك الوحدة باش زرته، وين اللي عنده 10 اخوات ما جاوش. من عندك المحامي؟ فهمت؟ اي من عندك عادش بيه، جيتك وطليت ووصلت، عمري ما نعرف الحبس ما نعرفش. المشكلة فوق مش في الفلوس، هذا ابوك، تحب ابوك انت؟ هو دي بيسموه وحدك ربيو. قل له فهم. هو دي نقول له هذا قل له كلام باهي، بدل اللغة. انا ما تحدثت معاه شوية ساعة. ما تعرفش. انت ما تعرفش. وانت ما تعرفش. ها؟ وانت ما تعرفش. عاد انا اللي نقول فيه الكل كذا. على كلامها هي. باهي عليك بتقوى الله. على ما نعلم. ضربتني بحجره هني ولا بتاع السكة. عليك بتقوى الله، اختي عقتها، امك قتلتها ولا اني اللي ضربتك وتتبلى علي. علي بتقوى الله، تحب تحطني في الحبس وثم ربي يطول ما يسالش. سألة خرجني يرحم والديك. هاني ناس تعرف وناس يمشي يسال عن جيراننا الكل، عندنا جيران سكن بينا في الصور الشيء اللي عملوا فينا، اني لو ما عيش نسك بالفرص ودخلت علي تبدا بالصوت، تفضل لحمي بالصوت تبدا ضرب، كلفه الفرص عندنا فرص يمكن تليت ضرب اكثر من هنا. تكذب. يحربش. نمشي نحل. يشرب الحرابش. نمشي نحل، كان تمني يتحدث زطله وحربش، نمشي نحل، اذا كان تلقى فيها اي حاجة اللي يقول فيها الكل صحيح. نقول نحطك في الحبس قسما بالله. يشهد راني مروح لداري اذا كان نكذب على ولدي يعني. يشهد علي يا ربي يقول لي يا سي من كثر الضرب ساعات نولي نقوم. انا انا عندي اعتراض. طول عمرك تضرب فيا. شوي. طول عمرك تضرب فيا، ليش ما ضربتنيش؟ شوي. لحظة، أكيد كنتوا تسمعوا في quelques bips قبيليك، هذوكم عبارات منافية للحياة أنت. وعليهم هاوك على الفم تلقاو bande floue. حتى مستوى الحوار نزل، ماهوش مستوى حوار بين بو وولده. ما نجمتوش. ماهوش حوار عائلي. لا لا لا، خلينا نتكلم يا حاج. تفضل. انا توا اللوم عليك يا حاج. علاش؟ خرجوا على لسانك كلمتين مش في بلاصتهم. ايش مطلوب مني انت؟ سؤالي ليك، تتصالح انت ولدك وتسقط في القضية يفتح هذا الستار نعم ام لا؟ لو كان جيل صحيح نسقط عليه. باهي، لحظة اقعد معايا شوي. يا تفضل. كان جيل صحيح نسقط عليه. ضربت بوك ولا ما ضربتوش؟ ما ضربتوش. مرت بابا ضربتها. دزيته ولا ما دزيتوش؟ وهو ما ضربوني في ظهري وضربوني. دزيته ولا ما دزيتوش؟ دزيته دز. طيحته في القيعه ولا؟ ما طاحش. هو يهز في الفسبه، يجبد في الفسبه، يكركب في الفسبه، فك لي فستي. دزيته ولا؟ دزيته دبليش. اطلب السماح. قلت له سامح. شيء. اسمع، بعد ما ضربني بالحجره ودخل. هاد عليه بحديدة. هديت عليه بحديدة؟ ما هديتش يا سي علاء، ما هديتش، تاني تعبت. تاني فديت من روحي. باهي. انت مش تضرب، عمري ضربته قبل. هكذا ولي تضرب. جاني قال لي سامحني ومد لي وجهه، ضربته بكف من بعد. كفه؟ من بعد. فهمت؟ ومد لي زلاط، قال لي اضرب، جايب زلاط هو مش سامحني تو يا حاج، يجيك بولدك يطلب منك السماح تهبط عليه بداودي. اودي داودي برك هو. شنو بداودي؟ ما عملت شيء ومشيت. جا منك السماح تهبط عليه بكف. شو كف؟ بوني. نقول لك يا خويا انا سامحني. ما ويني مضروب. هاو السماح. ما ويني مضروب. بعد ما ضرب قال لي واني ما فهم من حد شيء، قال لي والله ما نتسبب لك بعام حبس، ويدز في مرته ويقول لها برا نضربوا بعام حبس. صحيح هذا يا حاج؟ مرته تعاير فيا تقول لي برا لو جا امك منين؟ ربي مرته تشبك. سؤالي ليك يا حاج. لا الشيطان. يفتح هذا الستار تسامح انت ولدك نعم ام لا؟ ما سامحوش. جواب نهائي. سيء. جواب نهائي. سيء. شكرا لك. يرحم والديك. حمدي. نعم. ضربت بوك بحجر؟ ما ضربتوش. متأكد؟ ما ضربتوش. ما ضربتوش. كان كل شيء يعني نكذب، الاخرى تكذب، الناس الكل تكذب. انت مفتش عنك؟ مفتش عني. في قضية عقوق. ما لقيتش وين نرحل، حتى باش نطلع نكري، دارنا ما عندي، حصلت بنيت ثم اللي صورته وبنيت بيه. والله العظيم لو كان جيت في بلاصتي انت راك انتحرت. راك انتحرت. اي باش تسلم روحك انت ولا تو؟ بس باش نعمل؟ خلينا نعدي الحبس. عمري ما عديت الحبس، وعمري ما تخيلته كيف كي هو حبس. انت واعي توا جيت لهنا وجهك مكشوف، مفتش عنك في قضية عقوق، غدوة باش تسلم روحك. باش تسلم روحك. وانت ما ضربتش بوك؟ ما ضربتوش. ما ضربتوش، والله ما ضربته. والله الدعاية هذه كي يدز في مرته قدامي. كي دزيته بالك طاح. هو دي ما ضربتوش، تعرفوا انه طاح، يجبد في الفسبه يكركر فيه. ما خليني من الفسبه، انت كي دزيته هكا ما طاحش، ما طاحش والله ما طاح. والله ما طاح. ما ضربتوش. ما ضربتوش. ما ضربتوش. ما ضربتوش. واختي هذيك اللي النهار اللي صارت ماهيش موجودة اصلا. هو مشي وهاربين اخواتي كلها طلعت. هذه اختي هذه اللي كانت هني سعيدة، يجيبها قبل يشدها هكا، يبدا هو راقد على السرير وتعمل حاجة تبدا هكا، مثلا تقول لعمي من عمومتي راهو بابا يضرب فيه الحاجة، تبدا هك هك، فهمت؟ هك هك لين تطيح، يقمرها هي تجيبها يجيها نوم مش بيه ويضربها من تالي هكا، يضربها برجله من تالي، راهو عمل اعمال، راهو عامل اعمال، والله العظيم الى عمري عمل، ونسمع ونسكت، نوصل نمدلو باللحمي نقول له. علاش عندك صغيرات؟ عندي زوج بنات وليد. مدام سونيا. سونيا الدهماني. باهي حمدي، حمدي يا حمدي، حمدي اسمعني، انت علاش تبكي تو؟ ظلمني، كلهم ظالميني، هو كي مرته. مدام سونيا، في حالة انه معناتها في اثبات قضية عقوق، الراجل المفتش عنه ينجمش يعترض على الحكم ويقدم ما يفيد ما يقول العكس ولا كيفاش؟ انا عامل صدر في حقه منشور تفتيش، يعترض على الحكم في قضايا العقوق. نعم، يعني في قضايا العقوق تنفذ اقصى العقوبة. الاسقاط الحاج قال لك ما نسقطش. إيه غالبا الوالدين كيشكيو غالبا ما يسقطوا. هو اللي وقف التنفيذ معناتها الحكم هذا. ميرسي سونيا الدهماني مستشارتنا القانونية اللي تحيط بكل الحالات تقريبا من الجانب القانوني هنا في برنامج عندي ما نقول لك. حمدي وين ماشي تو؟ ماشي مروح. وين؟ ما نعرفش. مسلم روحك ولا؟ هي غدوه نسلم روحي. ها؟ غدوه كان نسلم روحي. OK. ربي يعاونك وبالتوفيق.